السلام عليكم. معكم عبد الرحمن عذراوي يحييكم من رواق المغرب من داخل منتجع ديزني وورلد. رواق المغرب هو واحد المجسم مصغر لما يميز المغرب. كي كتشوفوا هنا صومعة حسان، كاين باب بوجلود، كاين مجموعة من المحلات التجارية. رواق المغرب ساهم في تنمية السياحة المغربية بشكل كبير في المغرب. يعني عدد كبير من الناس اللي كيجيو يزوروه ومن بعد كيقرروا انهم يمشيو لزيارة المغرب. كتشوفوا هنا مجموعة من البضائع المغربية المعروضة للبيع. هذه باب بوجلود، مجسم مصغر لباب بوجلود. وهذا مطعم يدير الأكل المغربية. علاء الدين وياسمينة هو الاسم ديال المكان هنايا. كتشوفوا هنايا دار فاس، يعني البلد الوحيد المغربي يعني العربي وايضا الافريقي هو المغرب اللي عنده هذا المكانه هنايا وسط ديزني وورلد. وكي كتشوفوا يعني هذا المكان كيشبه المدينة العتيقة في مدينة فاس. كاين نماذج على فن النقش بالمغرب. مجموعة من البلدان اللي مستعدة تعطي ملايين أو مئات الملايين، يمكن ملايير الدولارات باش يكون عندها مكان كيمثلها داخل ديزني وورلد، لأن ملايين ديال السياح كيمروا من هنا في كل سنة. نعم بابا. Le chameau. See you guys. الله الله يا بابا سلم عليك يا بابا، الله الله بابا سلم عليك.
بالله ما عشقتي فيها جرح الحبيب وعلاش تغيب وشحال يديك ملهوف عليك واشهد بالله ما عشقتي سواك ونجيك يا سيدي واسمع فيني والنار في قلبي تفرح وريني تفرح وريني الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا وجيك نزور